السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أعزائي المشاهدين في رحلة جديدة من رحلات مذيع الكوكب. حلقة النهاردة هتبقى حلقة مميزة جدا مع محمد محمود غانم. هنتعرف عليه وندخل في القصة على طول ونسمعه. محمد، عرف نفسك للجمهور نبذة بسيطة عشان بس يبقوا عارفين انت مين. اسمي محمد محمود أحمد رشاد، من قرية منيل السلطان، مركز عطفيح، محافظة الجيزة. أهلا بيك معانا. انت في سنة كام الأول؟ سنة أولى ثانوي في مدرسة البحرية الثانوية. ما شاء الله عليك. قالوا لي ان انت لاعب كورة، الكلام ده صح ولا ايه؟ اه. طب مشكلة بقى الجمهور اللي مش هيشوفك في الكورة دي يشوفك امتى؟ نبقى نصور فيديو ليهم ونوريه لهم في ايه. قالوا ان انت حريف كورة والكلام ده كله. طيب، انت بتقرأ قرآن من امتى؟ من وأنا في حوالي تانية ابتدائي تالتة ابتدائي. قالوا لي انت حافظ القرآن، الكلام ده صح؟ اه، إن شاء الله. يعني خاتم القرآن. إن شاء الله. ما شاء الله. مع الشيخ مين؟ الشيخ أحمد أبو عمار عندنا في البلد. ربنا يبارك في الشيخ احمد ويزيده من فضله. طيب، هنسمع الجمهور. هتبتدي بالترتيل ولا بالتجويد؟ تجويد إن شاء الله. خلاص، نبتدي بالتجويد وبعد كده ننهي الحلقة بالترتيل ان شاء الله. مايك معاك، خلص سلمهولي على طول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اولا ربنا يفتح عليك. ثانيا، النهاوند اللي انا سمعته من شويه هسمعه تاني والجمهور هيسمعه تاني، مش هتضحك علينا، مش هتفلت منا. نسمع النهاوند وبعد كده نكمل الحلقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد
بعد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظيم. الله عليك، الله عليك والله، ربنا يبارك فيك. سمعتك قبل كده بتأذن صح؟ يعني بتأذن. بص انا في الحلقة دي هجيب كل اللي عندك تمام عشان ندي للجمهور الموهبة خام. بنقول لهم ان احنا عندنا مواهب اهي زي الفل. سيبكم بقى من المواهب الهلس والكلام الفاضي اللي مالي الميديا ده، واتفرجوا على الحاجات المحترمة اللي تستحق ان انتوا تشوفوها. تمام، اذان وبعد كده نكمل على طول. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا اله الا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عارفين انتوا الشاب الافريقي اللي كان مهاجر في فرنسا وبعدين اشتهر بالحته دي؟ انا عايز اجيب بقى كل المواهب الهلس اللي ماليه الميديا واجيبها لكم كده وارميها على جنب واجي عند محمد اعمل لكم كده اللي هو اتفرجوا، شوفوا عندنا مواهب حلوه وعندنا قيم عاليه وعندنا حاجات زي الفل. يعني ليه بقى نتجه في اتجاهات تانية كده ونقعد نتفرج على حاجات ملهاش اي قيمه ونضيع عمرنا كله في اللي ملوش لازمه ده؟ بص يا ابني، هي نصيحه لوجه الله سبحانه وتعالى. الطريق اللي انت فيه ده هو الطريق الصح. الدنيا مليانه فتن ومليانه سفه كتير قوي. امسك في الطريق ده لاخر لحظه في عمرك، ان شاء الله ربنا يختم لك بالصلاحات ويختم لك وانت من اهل القران، ويعني ايه تبقى خاتمه حسنه ان شاء الله. اعزائي المشاهدين، زي ما اتعودنا ان احنا بنقول لكم بدعمكم انا وصلت لمحمد ووصلت لغيره ووصلت لناس حلوه وزي الفل. فادعمونا وكملوا في الدعم ده عشان نقدر نوصل لكل موهوب هادف
في مصر كلها زي ما بنحلم. محمد هيختم معاكم الحلقة بالترتيل ان شاء الله، ونلقاكم في الحلقات الجاية على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.